السلام عليكم. اليوم درسنا إن شاء الله غيكون على أرقام وأيام ديال الأسبوع Numbers and days of the week. يلا نبدأ. Let's go! الفيديو الأولى كان ديال الإنجليش alphabet الحروف الأمريكية. الفيديو الثانية كان ديال greetings هي تحية. والفيديو الثالث إن شاء الله غيكون Numbers and days of the week هي أرقام وأيام ديال الأسبوع. يلا نبداو الأول بالنمبرز أرقام. الأرقام يلا نبداو. 1 هي واحد. وتصنتوا ليا وعاودوا مورايا وشوفوا فمي كيفاش نديرها باش نتوما تعرفوا كيفاش ديروها بفمكم نتوما. يلا 2 هي جوج. 3 هي ثلاثة. 4 هي 4. 5 هي 5. 6 هي 6. 7 هي 7. 8 هي 8. 9 هي 9. 10 هي 10. دابا هاد الأول 10 هاد الأول ديال 10 هادو هما ساهلين وهادو هما اللي خاصكم تحفظوا مزيان. هادشي الا ما حفظتوهاش ما غاديش تعرفوا كيفاش ديروها في العشرينات 30 40 وبقاو طالعين. حفظوا هادو مزيان غنعاودوهم من بعد في اند هي من بعد قبل نسالو الفيديو غنقولهم ونعاودوهم عاوتاني. يلا هادو ماشي صعاب بزاف. 11 12 وشوفوا شي 12 هادي بحال 2 تي و دبليو هادي 12 بحالها. هاد 13 13 هادي تي و اتش هادي بحال هادي 13 باش تعرفوا 13 هي 13 10 و 3. 14 شتي F O U R بحال هنا F O U R. 14 هي 14. 15 هي 15 شتي F و I F I. 16 هي 16 S I X. 17 هي 17 شتي هذا S E V E N 7 بحال هنا 7 إلا حيتي هاد 10. 18 هي 18 شتي هاد إلا حيتي هاد إن هاد 8 هنا هي هنا. 19 هي 19 شتي هاد 9 هنا N I N E. وعاد عندنا 20 ماشي 20 هادشي كاينين دابا راكم تفهموا ها كيفاش الامريكانيه كاينين كلمات اللي كيسمعوا شكل من بحال كيتبانوا ملي كتقرايهم بحال هاد 20 ما بيناش 20 كتبان 20 بحال هكا 20 بحال هكا كتجي تي و دبليو هكا نهضروا فاولز وداكشي بلاتي شويه. هذاك 20
ما كتقوليش 20. هنا في الأمريكان قلتي كيقول 20. وغادا نرجعو في هاد 21 21 21 هذا 21. غنرجعو في هادي بلاتي شويه. دابا تحفظوا هاد 9 وعاد تحفظوا هادو وهاد حتى 19 هادو بحال هادو. شتي هادي علاش لازم تحفظوا هاد الاول هاد 9 حفظوهم مزيان. هادشي من بعد غيكون هاد 9 تاهما وعاد كاين هاد 20. وعلاش لازمكم تحفظوها مزيان هادشي هاد 20 غنوريك 21 22 22 23 23 24 24 نبقاو غاديين. هذاك علاش هاي تحفظي هادو. ودابا غنحفظوا السميات ديال 10 20 30 40 50 60 70 80 90 و 100. دابا هادي 10 10 10 هي 10. 20 20 20 هي 20. 30 30 30 هي 30. وما كتقوليها دابا تي او واي ما كتقوليش 30 ولا بحال هادي 40 كتقولي 40 ما كتقوليش 40 كتقولي 40 40 40 هي 40. 50 50 50 هي 50. عاوتاني 60 60 60 هي 60. 70 70 70 هي 70. 80 80 80 هي 80. 90 90 90 هي 90. 100 100 100 100 هي 100. دابا غنهضروا days of the week أيام ديال الأسبوع. أيام الأسبوع يلا. 2 هي Monday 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 ما صعيبينش بزاف. وما تنساوش هادو كاينين شي وحدين اللي ما كنطقيهمش كلمه بحال في الامريكان كنطقيهمش كلمه بحال بيني. Tuesday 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 هي 3. Wednesday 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 هي 4. Thursday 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 هي خميس. Friday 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 هي جمعة. Saturday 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 هي سبت. Sunday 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 هي الحد. يلا نرجعو بلاتي. يلا نرجعو هذاك باش تشوفوها. يلا نرجعو الأرقام. يلا 1 نقولوا واحد مرة كل أرقام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. وما ننساوش هاد 21 30 40 20 30 40 ولا بقينا طالعين خاصكم حفظوا هادو مزيان. هادشي غديري 21 هي 20 وحده. 21 22 20 و جوج. 23 هي 20 و3 بحال هكاك. وحفظوا هذاك مزيان.
وغيكون بحال هكاك في عشرينات ثلاثينات ربعينات ومبقاو طالعين حتى الموت. ما تنساوش سبسكرايب لايك وضربوا داك البوست نوتيفيكيشن بيل وقولوا لي السربت. ومع سلامة.